السلام عليكم. معكم حناني من قناة بيولوجي ويز حناني. اليوم نحاول نعدلو une petite résumé sur le fonctionnement reproductrice chez la femme. ياك نساعدو به خوتنا اللي يعدلو بكسنا. طبعا ياسر من التلاميذ عنده خوف من لا ريبرودكسيون، والله شاك عنها صعيبة وهي ماشي كبر من قدو. يعني نحاول حددها ان شاء الله، نحاول نبسطوا الموضوع ان شاء الله. واخترنا لي بارتي نسبقوها بدي تريز امبورطون في بارتي دي ريبرودكسيون. دائما تنطرح كيسيونات يعني ياسرين في باك. ان شاء الله ان شاء الله نقدروا نفيديوكم ان شاء الله. dès la puberté, la femme تؤخذ على عدة تغيرات فيزيولوجية psychologique. هذه التغيرات sous le contrôle de 5 hormones très importants هما اللي يكونترولوا les fonctionnements reproductrices chez la femme. اليوم عندنا هرمون نقالو gonadostimulin GnRH، ولي هرمون hypophysaire LH FSH، وعندنا لي هرمون ovarien oestrogène et progestérone. الهرمون LH c'est un hormone lutéinisante، معناها هو المسؤول عن la formation du corps. FSH c'est un hormone folliculo-stimulante، معناها يستيميلين le développement du follicule، معناها زاد بترم آخر la folliculogénèse. عندنا من لا بيبرتي، والله من فترة لا بيبرتي تقوم عندنا السيستم نيرفس سنترال تستيميلين ليبوتالاميس. ليبوتالاميس راهي سكرتين ان هرمون اللي هو لي جي ان ار اش، الهرمون اللي يقيسلنا لادينو ايبوفيز. لادينو ايبوفيز راهي سكرتين دي هرمون تري امبورطون اللي هما ال اش اف اس اش، سون دي هرمون ايبوفيزير تري امبورطون في لا كنترول هرمونال دي سيستم ريبرودكتور فيمينين. عندنا هذه رسم اللوفير، رسمة تقريبية طبعا. اللوفير هي اللي تخرج في الدورولمون دي فوليكولوجينيس، لي ديفلوبمون دي فوليكول. عندنا دي فوليكول بريمورديال في لي ديبي سكريتون بيتيت كانتيتي دوستروجين. لوستروجين دي بيتيت كانتيتي اللي تاجي سير ليبوفيس بار ريترو كنترول بوزيتيف ياك سكريتين الاف اس اش. الاف اس اش اللي هي ستيميلين لو ديفلوبمون دي فوليكول، معناها زاد لتطور لي فوليكول. باش كبرت الفوليكول باش سكرتات دي كانتيتي بليز امبورطون دوستروجين باش اجي على ليبوفيز، ياك ليبوفيز سكرتين دي كانتيتي بليز امبورطون دو اف اس اش jusqu'à la fin de cette étape اللي هي الفوليكولوجينيز. على fin اللي هي لا فوليكول مير، لا فوليكول مير المرحلة النهائية. follicule اللي سكرتين une grande quantité d'oestrogène، une grande quantité اللي تاجي sur l'hypophyse par rétrocontrôle négatif ياك تفريني la sécrétion de FSH اللي تخرج عندنا صان sécrétion de LH. le LH اللي agit sur le follicule mûr pour provoquer l'ovulation et transformer le follicule mûr en follicule rompu اللي هي le follicule après l'ovulation. اللي transforme le follicule rompu alors que شور ان كورجون. لو كورجون هو المسؤول اللي يعود عن السكريسيون دي هرمون اوفاريان بروجستيرون اي اوستروجين. عقب معناتها الفوليكيل باردون لو كورجون هو اللي سو دي كونترول دي هرمون ايبوفيزير قالوا ال اش. لوفيل لا كابتيه لو ترومب دي فالوب. مون فما اللي تدخل في مرحلة أخرى عنده ديكا، يا إما اللي تخلق في ديكا اللي تخلق في فيكونداسيون وكا ما في فيكونداسيون. عندنا ديكا اللي ما تخلق في فيكونداسيون، عندنا طبعا لي كورجون اللي سكرتين لوستروجين لي بروجستيرون سو لي كونترول دي ال اش طبعا. يعني يوصلوا عندنا هادو لي دي هرمون اوفاريان اللي هما لوستروجين لي بروجستيرون لا هي اجو سير ليبوفيز بار ريترو كنترول نيجاتيف اللي يقوم ليبوفيز ويوقف لنا لا سكريسيون دي ال اش. اش لا هي يخلق فهمنين يوقف لنا لا سكريسيون دي ال اش، لا يخلق عندنا ريغريسيون دي كورجون باسكو لي ال اش هو اللي كان مسؤول عن ديفلوبمون دي كورجون. يعني تخلق عندنا ريغريسيون دي كورجون، لا يخلق عندنا انيبيسيون دي سكريسيون دي هرمون دي هرمون اوفاريان اللي هما الاستروجين اي لي بروجستيرون. داكشي يؤدي لا يؤدي عندنا لا ديستركسيون دي لاندوميتر اللي هو تخرج عندنا شي دي هرمون اوفاريان ديستركسيون دي لاندوميتر تخرج لنا قالوا لي مانسترياسيون. يكمل اللي مازال عنده فيديو خاص به ان شاء الله.
عندنا في ديزيام كا اللي هو كا اللي تخلق فيه لا فيكونداسيون. اللي كا تخلق فيه لا فيكونداسيون عندنا 5 جور ابري لا فيكونداسيون تخلق عندنا شنقا لونيداسيون والله implantation de l'embryon. 20 متر قبل le rôle l'embryon évidemment par les placentas les sécrétine une nouvelle hormone qui s'appelle le HCG. L'hormone le HCG là هي قبلنا les relais de LH voilà les rôles de LH il va stimuler le corps jaune. Le corps jaune va continuer à sécréter les hormones ovariennes اللي هما l'oestrogène et le progestérone هي ان l'endomètre la nidation. L'oestrogène et le progestérone. L'oestrogène et le progestérone là يعجبنا يصير l'endomètre طبعا provoque le développement et la prolifération de l'endomètre pour préparer à la nidation. عندنا récapitulatif زاد ملخص اللي كنا نقوله. عندنا لي سيستم نيرف اللي تعجينا يصير l'hypothalamus sécrétine des hormones GnRH يسنا l'hypophyse اللي قبل l'hypophyse sécrétine LH FSH. FSH c'est un hormone كما تعرفوا c'est un hormone qui stimule le développement du follicule معناها folliculogénèse يمدي ندور نعدلوا لها فيديو خاص ان شاء الله اللي هي الفوليكيلوجينيز في باسكو فيها يستعمل لي ديتاي ثاني. ولا ال اش كيما قلنا عنده تروارل اللي هو بروفوكين لوفيلاسيون يستيمولين لي كورجون ياك سكريتين لي زورمون اوفاريان ويمينتيني لي كورجون. وعندنا لي كورجون par son tour les sécrétine le progestérone et l'oestrogène هذول les deux hormones هما المسؤولين عن le développement et la prolifération de l'endomètre يهيئوه la nidation. عندنا كما بدنا قلنا عند après l'ovulation l'ovule عنده دي كا يا اما fécondation يا اما sans fécondation. عندنا في حالة absence de fécondation les deux hormones طبعا لا يعجوا sur l'hypophyse par rétrocontrôle négatif كيف يفرينون la sécrétion des hormones hypophysaires. donc عندنا le corps jaune ما تري جابر شي ستيمولي معناتها يتخلق له ريغريسيون دي corps jaune. وفي cas de fécondation عندنا l'embryon sécrétine la HCG. donc c'est la fin de la vidéo ان شاء الله تكونوا استفدتوا. عادي حتى لا حد يحاول يقبل غدا مكية ويعيد كتابة هذه الريزيمي ودور يفهم إن شاء الله. إن شاء الله ولا بروشين فيديو إن شاء الله سير دار برودكسيون شيلوم إن شاء الله بإذن الله تعالى. لا تنسوا تدعمونا بلايك والاشتراك في الفيديو وترسلوهم مع أصحابكم إن شاء الله ياك تعمل فايدة. والتوفيق إن شاء الله.